انت ليه عايز تخنقني؟ انت بتحط ايدك على رقبتي وعايز تخنقني، بتقول لي انا هنجيب لك جزمه جديده ولا هنجيب لي الورثه مش عارف ملابس ومساكن؟ لا. احنا وقفنا كصيادين كايدكو كبلد كمحافظه كلنا وقفنا لحد ما ربنا سهل ومشيت من هنا. فلقينا ديت رخنه هتتعمل فروحنا مطفشينها عشان احنا حقنا ضايع. ادي السبب. ادي السبب ان احنا مش عايزين شركات. هي ليه الناس دي زعلانه قوي كده من الشركات؟ خلونا نسمع حكايته. زي كل حكايه، الحكايه دي برضو فيها طيبين واشرار. ده واحد من الطيبين. جينا في الارض دي ارضنا واهلنا وجدودنا قاعدين فيها، لا مفيش حاجه حد طول ما احنا قاعدين مفيش حد يقدر يخش المكان ده. احنا لو شفنا حاجه من اللي قبلها كنا سيبنا التانيه تساعد، كنا سيبنا التانيه اللي بتكسب البلد، كنا سيبناها تنتج للبلد، انما اللي قبلناها ضرتنا يبقى دي هتيجي تعمل فيها ايه؟ تموتنا بقى. طب مش كفايه الشركه او 2 أو 3 اللي هم عملوه بعيد عننا، جايين ياخدوا المنطقه السكنيه اللي هي احنا بنتنفسوا منها. النهارده عشان خاطر نجيبوا سمك لازم نروحوا بعيد، واحنا معناش امكانيات ان احنا نروحوا بعيد عن الحجاير وبعيد عن الشركه اللي هي حطت مواسير في البحر وحطت حجاير في البحر، اخد بالك؟ وكل ما نيجي نجربه من الشركه يجي حاط لنا هناك مركب حربي، يجي كل ما نجربه مثلا نشتغلوا جنب الشركه يطلع علينا المركب يبعدنا من هناك. النهارده لما عملوا الصخور في البحر وعملوا الشركات وعملوا المين وبتاع، فالسمك اتلم على الصخور، فاضطرينا ان احنا نشتغلوا على الصخور. الشبك ده اتقطع جه في المواسير بتاعه الشركه لو اتعملت او لو اتاسست او لو اشتغلت طبعا كان كل اللي حواليها اخضر او يابس كانت هتاكله وما كانتش الناس هتعرف تتنفس. فبيقولوا الزرع كان هيموت، امال البني ادمين كانت تعمل ايه لما الزرع يموت؟ لمده سنين طويله شركه بريتش بتروليوم العالميه دعمت وساندت حكام ديكتاتوريين وانظمه قمعيه في اذربيجان والجزائر وانجولا. ده غير إنها كانت على صلة وثيقة بنظام مبارك. في كولومبيا عينت بريتش بتروليوم مجموعات إعدام شبه عسكرية، وقامت بتصفية نقابيين ونشطاء للبيئة. البريتش بتروليوم هي الأداة التي عن طريقها سوف يتم نهب، أنا آسف في اللفظ، سوف يتم نهب هذا الغاز لصالح دول اتحاد أوروبا، ال 120 تريليون قدم مكعب اللي موجودين في تلت النيل، وده احتياطي مصر من الغاز. والاحتياطي ده ثروه طبيعيه ربنا حبى بيها مصر. كان عندي حوالي 1000 صياد صغيرين بيطلعوا بالشبكه بتاعتهم يصطادوا كده من على الشط السمك من التلوث البيئي هجر الشواطئ الاتكويه. بيصرفوا الميه بتاعتهم في البحيرات والمصارف المجاوره لبحيره اتكو، وبالتالي ادى الى موت الاسماك. أنا شفت هنا 7 8 مواد في إريات مختلفة بتنفجر بمجرد تعرضها للماء والهواء. طب إزاي أنا مواطن هسمح إن الشركة دي تيجي جنبي هنا وفيها الكلام ده؟ لا، بقول لك إيه، ده لو حصل عندك حاجة في السيفتي اتصل برقم 010. يعني أنا لو حصل حاجة للسيفتي الله أتصل بالرقم اللي موجود تحت ده. يعني أنا إيه ده؟ طب لو لقيته خارج نطاق التغطية أعمل إيه؟ أسيب الناس تولع بقى. البريتش بتروليوم شركة سيئة السمعة عالميا، شركة دمرت خليج المكسيك، دمرت خليج ألاسكا، شركة محتلة العراق اقتصاديا عن طريق التحكم في نفطها. ازاي انا اسمح لحضرتك ان انت تيجي تطلع لي من ارضي غاز وتبيعه لي بالسعر العالمي؟ انا بصدره لاسرائيل ب 75 سنت، وبعد محاولات مستضنيه ووقفنا واعترضنا بقى ب3 دولار ونص، اللي خليني اخده منك ب7 أو ب8. ده ايه الجبروت اللي انتوا فيه ده؟ ايه الاستعمار ده؟ طب مين هيسمح بكده؟ انا مسلم على الراجل ابو بتاع ده. بعد ما نجح اهالي ايدكو في طرد بريتش بتروليوم، كان في محافظ إخواني في محافظة تانية على أتم استعداد للتعاون مع الشركة، وطبعا ممثلي الجيش كانوا قاعدين في الاجتماع ده. هم دول اللي فعلا بايعين البلد، هم دول اللي بيحطوا إيديهم في إيدين الشركات الاستعمارية. السياسة أساسا اللي دخلت بها الشركة عندنا سياسة خاطئة، ما تنفعش. إن صحت مع أشخاص ما تصحش مع الآخرين. سياسة فرق تسد. راحوا للمحافظ ودفعوا له فلوس وقالوا له ده مليار جنيه وتنمية مجتمع محلي، بس للأسف الشديد المحافظ لو هو في إيديه يسلمكم المكان يديكم المكان، المحافظ بإيديه هيمضي لكم على ورقة. هل ينفع إن أنتوا تقيموا الشركة بتاعتكم على ورقة؟ ينفع. أنتوا أقمتوها على ورق وخسرتوا فلوس كتير بإقامتكم لها على الورق،
مفكرين ان انتوا طالما اقمتوها على الورق هتيجوا بعد كده تعملوها على الطبيعه والناس هتقول لكم سمعا وطاعه. اسف الناس هي اللي لازم توافق. بس يا ترى اهالي ايدكو عرفوا يمشوا الشركات الاستعماريه ازاي؟ ابتديت نجمع معلومات ونطبع ورق، وابتدي انا اوزعها بنفسي على الناس. بقول لهم احنا بنرفض الشركه للاسباب الاتيه. كنا بنعمل حاجه اسمها بروباجندا اعلاميه، كنت بنعمل شو اعلامي على اساس ان صوتي يوصل، لان المسؤولين بتوعنا هنا ما بيوصلوش صوتي. عندي شبكه زي شبكه داخليه بتبث على كل البلد. كانت قبل كده الشركه استغلتها واشترت برضو الراجل اللي هو صاحب الدش على اساس تذيع ان هي هتعمل ايه في البلد. انا بنفس الطريقه بقيت نجوع على الناس، ومن هنا الناس ابتدت تتفاعل معانا. ولما نقولوا احنا يا جماعه النهارده بتوع الشركه جايين ولازم النهارده نقف، نلاقي الناس واقفه والناس جايه بتتفاعل، لان الناس حست ان بلدها في خطر فعلا. وابتدأنا بعد كده نعلق يافطات سوداء، نجمع الناس وناخد مسيرات ونروح بنحش مثلا. النحش ده جاي دلوقتي فاضي بس هو هيرد بعد كده بناس. الجرافتي بيمنعونا ان احنا نكتبه. هتلاقي هنا كده كل هم شاطبين اهو، مفكرين ان هم لما يشطبوه كده هيخرسونا، صوتنا مش هيوصل. لا بالعكس، صوتنا هيوصل. كنت بجيب التليفون ده وبصور بيه، بعمل لقاءات على البحر مع الناس الغلابه، لقاءات في الموقع، واقول لهم ايه رايكم؟ الناس هي اللي بترفض، مش انا لوحدي. حضرتك بتشتغل ايه يا حاج؟ صياد يا حاج. شغال صياد؟ بقول لحضرتك ايه راي حضرتك في شركه غاز هتتعمل جديد على الشط بتاع ايدكو؟ ايه راي حضرتك فيها؟ شركه غاز هنا؟ في المنطقه اللي احنا فيها دي. تكون خربت لنا. صيف هنا. انا جايه من القاهره جايين هنا. طيب اصل في شركه غاز عايزه تتعمل على المنطقه ديت ويحرموكم من المصيف ده، ايه رايك في الكلام ده؟ لا طبعا زي ما حضرتك شايف ده ساحل ايدكو، ده مصيف ايدكو. ايوه ما ينفعش شركه تستقطعوا كده من قصاد البلد وتاخدوا ليها وتكتم نفس البلد المتنفس الوحيد للبلد المنطقه ديت. شفنا الفارق بتاعها في الميه. شفت الفارق بتاعها؟ ايوه بيسمم الميه، يسمم الارض عندنا. حتى السمك بتلاقيه بره خالص، بعيد عن العمق، بعيد ما بيجيناش احنا هنا. واحنا مش عايزين اصلا تعويض من الشركه، احنا عايزين البلد تبقى نظيفه عشان نعرف ناكل عيش فيها. الناس جت هي وقعدت، عملت خيام وقعدت هنا في المكان ده. نفاجئ ان بتوع الجيش جم وحطوا سلك شائك من هنا كده، سلك شائك لحد ال 225 فدان قدام. طبعا الاهالي جينا قعدنا، الاهالي ابتدت تتوافد، الناس تعلم، ابتدت تتوافد. طبعا يعني هم تطرقوا انهم يجوا لحد هنا وعاوزين يعملوا سلك شائك هنا ويسلموا الارض لشركه البريتش بتروليوم رغما عن انوفنا احنا. الصيادين كلهم اتجمعوا، معظمهم اللي يجي من الشغل يروح بيته. كان في ناس واقفه هناك تحت النفق، ايه في ايه؟ والله الشركه جايه. ابتدت الناس تتجمع من هنا والناس تتجمع من هنا، وابتدوا يتكلموا مع شط العقيد، ما عمل لهمش فايده. فالناس قالت له انت كده اللي بتعمله ده غلط، واللي بتعمله ده كده مش مظبوط. قعدوا على الطريق الدولي قالوا يا تموتونا عشان تعملوا الشركه ديت، يا اما ما تعملوش الشركه دي هنا. بعد ما أجبر أهالي إيدكو بريتش بتروليوم على الرحيل، نقلت الشركة مقر مشروعها يدوب 10 كيلومتر عشان تبقى دخلت في حدود محافظة كفر الشيخ. فهمت بريتش بتروليوم الدرس اللي اتعلمته في إيدكو كويس قوي، وطبقت استراتيجية مختلفة تماماً في كفر الشيخ، شراكة وثيقة مع الإخوان المسلمين اللي تعاونوا مع الشرطة لقمع حركة المعارضة الشعبية الواسعة في مركز مطوبس. ليه المشروع كان جنبنا ب10 كيلو واترفض شعبيا من ايدكو يجي عندنا؟ اهم حاجه نحصل على دراسه تقييم الاثر دي ونتاكد من خروج المشروع من الاثار السلبيه قبل ان يسيل لعابنا على حفنه من الاغراءات تقدمها الشركه. ما هو حضرتك ما تعمليش سندوتش همبرجر وفيه سم. تاكلني همبرجر بس هموت. احنا لما انطلعنا وحسينا ان في شركه هيعملوها في المنطقه عندنا، طلعنا نساله الجهات المختصه، بس كان لنا سؤال واحد. ايه هو السؤال؟ ان احنا الشركه دي وضعها ايه؟ وهل لها اضرار ولا ملهاش؟ اول ما طلعنا على الطريق الدولي بعيد عن الطريق وبعيد عن الشركه، فوجئنا بتدخل امني رهيب وطلق ناري حي وعسي من المخبرين وجهاز الشرطه، واتاخد منا ناس. لما سالنا حسينا
ان في غطاء سياسي للشركه كشركه، وفي غطاء امني من جهه الامن للشركه، وفي حمايه من بعض المواطنين اللي هم جايبينهم سواء بيساندوهم شعبيا، وفي ناس تانيين اغروهم بالشغل او بالعمل داخل الشركه. لما حصل حراك شعبي وحصل الهجمه اللي حصلت على الشركه وعملوا عايزوا عمليه تجميل، التجميل دي حصلت في ان عملوا جلسه في عملوا مؤتمر تشاوري في كفر الشيخ. الجلسات دي جت دعوات لناس معينه، استدعوا من عندنا عنصرين، عنصر اخواني وهو الاستاذ دمر عبد الفتاح، وعنصر سلفي الاستاذ محمد عبد الفتاح. باقي الناس لا. ليه؟ هم عاوزين بشتى الطرق ان هم يمرروا المشروع. انا مش ضد الاخوان عشان ضدهم، انا ضدهم عن تصرفاتهم، سياسه المتناقضات. قلبي يقول لك استثمار، ده استعمار مش استثمار. اشتروا مسؤول بكام دولار وبياخدوك ببلاش يا سولار. قال علشان قال ايه؟ استثمار. ايدي في ايدك يا ابن بلادي حتى يعود خير اجدادي، علشان اولادك واولادي. المستثمر نهب بلادي، هي البيئة قبضت كام؟ يا مسؤول قول لي البيه اللي خربها ابن البيه، اللي خربها محمود البيه. عارف ساب لينا ايه؟ موت ودمار يا سعادة البيه. وده علشان اصل الطيب، لكن حقي هاخده قريب.